هاي المبادرة اتصل بينا الأخ أبو حسين، حاب إن عصرية يخلصها. قبل ما عنده وسيلة تنقل، يعني من بكان يروح، يجوز يحب يطلع على الكورنيش بس ما عنده وسيلة. احنا هاي وفرنا له الوسيلة، اليوم حاب يطلع يتنزه يطلع على الكورنيش، اتصل بينا، اتصل بالفريق صوت الإعاقة، أمنا لنا هاي الطلعة. هسه احنا حاليا تجولنا بشوارع نيسان وقاعد عبرنا على الكورنيش، وهسه بعد يحب يشوف أي مناطق احنا نفكر بها هسه حاليا. الحقيقة احنا من ذوي الاحتياجات الخاصة نعاني بالتنقل. لما ننتقل من مكان لمكان نحتاج شخصي. اما بالنسبة لهاي المركبة اللي هي تساعد ذوي الاحتياجات الخاصة واول مبادرة بمحافظة ميسان، اني اشوفها خطوة جيدة، ونتمنى انه يكون اكو مبادرات اخرى تشجع ذوي الاحتياجات الخاصة. اليوم ذوي الإعاقة مطالبهم كثيرة وحقوقهم أكثر، لذلك أثناء تنقلهم من وإلى، وهذه أول عقبة تواجههم في طريقهم، وهو المركبات الخاصة لنقلهم. في محافظة ميسان ماكو مركبة تحتوي المعوق والكرسية أثناء تنقله، لذلك ابتعدت إلى أنه أحل هذه المشكلة كوني أنا من ذوي الإعاقة، وقمت بشراء هذه السيارة التي هي مهيئة لنقل ذوي الإعاقة، لأن بيها ربة كهربائية. بس احنا ننقل بها المعوقين طبعا اللي مسجلين عندنا في الفريق، ونقلهم مجانا من وإلى. فهي تقدم خدمات الأولى من نوعها في محافظة ميسان.